جعله الله زواجا مباركا وميمونا بأسمى آيات التهاني والتبريكات للعريس حسن. ونشكر الشاعر القدير حسين بن ثاري برديفان المضيبري على دعوته لشبكة ومنتديات المضابرة الرسمية لتغطية هذا الحفل. الآن مع الشاعر عليان عيد مضيبري، فليتفضل مشكور. والله يا الربع سلامتكم على القصيد مبطن عنه، ولا سويت قصيدة جديدة أعطيكم القديم. أيه يقول بديت يسر الله على كل بادي، ومن ذكر الله إلى جويد ربحان، العمر شين مقتفيه النفادي، من أرغب الدنيا على الدين خسران، يا حسين ما يجزع رديف الشدادي، هات الكتاب ومرد مثله بلا حسان، واعطيك خطي وامسكه بلا يادي، حيث كلب رايد من العام جيران، اليوم هذا مثل يوم العيادي، حيث يراسلني مراسيل صدقان، عسى ما تلبس عليه الحدادي، نبقى جميع هناك العمر شيبان، ويرتب اللي بالوصايف تشادي، أدميث شافته من الحزم زيلان، بظل وحيها وشاقر سنادي، بنت الحاوي ومهرب بنت ريمان، ما رددت عند الغنم بالقيادي، ولا جاب راعيها من الهند العيال، مقضها شاجب وقت المنادي، ومرباح الفيه على الخن حبران، تلفي على ربعنا بوقت الطرادي، عز السديد والمعادين عدوان، واللي زعمه عن الدرب غادي، خله يجرب والتجاريب برهان، كل عشب ذكرته نابت الابوادي، ما همني وانا بقرة بعيدة. السلام عليكم. وهذه قصيدة يقول اليوم تب الرجم ما حد يعديه، مات ورجال تعدى المراديب، وبيت الشعر طشوه ما حد يدانيه، دوره قضى مع دور حرش العراديب، يوم البنات البيت بالبر تبنيه، يودبون الزمن للشيل تاديب، ومقضه عند قراح سواديه، ما ينزلون الا عذي المشاريب، ورعي سحري غيب تسهيل حاميه، ما غرق طعن الضبا واشحب الذيب، يوم البناخي ما يطالب بناخيه وبنت الردي، ما جالها شيخ الطيب. صح لسان.